مو طبيعي الشيء اللي صار في الحلقة اللي نزلت قبل كم يوم. 230 ألف لايك، 2 مليون و100 ألف مشاهدة، أرقام مخيفة جدا. كانت على حلقة 5 يوتيوبرز اختفوا بشكل يفجع. بناء على طلباتكم ودعمكم الرهيب اللي صار في هذاك الفيديو، حاب أقول لكم أهلا وسهلا في جزء جديد من السلسلة الجديدة يوتيوبرز اختفوا بشكل يفجع. اليوتيوبر رقم 1 اللي عندنا في حلقة اليوم، او خلونا نقول اليوتيوبر شيما لوان. اليوتيوبر هذه يا اخوان اشتهرت في قناة اسمها بلانيت دولن. محتوى القناة هذه بكل اختصار هي عبارة عن قصص وانيميشن، رسوم متحركة بشكل مختصر. القناة هذه ما هي ملك لشيما وحدها، القناة هذه فيها فريق كامل، كل واحد من اعضاء الفريق هذا كان يؤدي صوت شخصية كرتونية من الرسم حق فريق القناة. My name is Shima and I'll be reading. شيما لوان كانت هي اللي تمثل هذه الشخصية، وكانت هي اللي تأدي صوتها. الشخصية هذه وقتها كانت أكثر شخصية محبوبة بالقناة. قناتهم كانت ناجحة وجابوا أكثر من 5 مليون مشترك وملايين المشاهدات، وحتى أنهم فتحوا قناة ثانية اسمها سوبر بلانيت دولن، وبرضه بوف فجرت وجابت ملايين المشاهدات وأكثر من 1,800,000 مشترك. طبعا حبيت أقول لكم كم عندهم مشتركين عشان أذكركم، لو ما كنتم مشتركين بقناتي اشتركوا بقناة يا إخوان، ما بقى شيء ونص 7 مليون. نرجع الموضوع. القناة كانت ماشية تمام، الفريق كان جدا مبسوط على وجود شيما معاهم بالقناة. طيب يا عبد الله، دام الامور ماشية والقناة تمام والفريق مبسوط على شيما، ايش تبي؟ ليش قاعد تقول لنا هذه القصة؟ قاعد اقول لك هذه القصة عزيزي المتابع لانه في تاريخ 25 سبتمبر سنة 2016 نزل على اليوتيوب اخر فيديو ظهرت فيه شيما، وهذا الفيديو ما كان فيه وداع او اي شيء من هذا النوع، كان فيديو جدا عادي من نفس نوع المحتوى اللي القناة متعودة انها تقدمه لمتابعينها. ولكن بوم، فجأة هذا كان اخر فيديو تظهر فيه شيما وشخصيتها، وبعدها اختفت وما نعرف عنها اي شيء. الغريب بالموضوع انه فريق القناة طلع وتكلم وقال انه شيما اختفت فجأة ولا نعرف وين راحت. زادوا على كلامهم وقالوا ان اخر مرة تواصلنا مع شيما كانت بخير، وما كانت تبين انها مثلا زعلانة او متضايقة او حتى انها مريض، ولا لمحت لهم ولا قالت لهم انها بتسافر او تختفي مثلا. باختصار اللي كانوا يقولونه انه حرفيا نمنا وصحينا ما هي موجودة ولا ندري وين راحت. Can you talk about where Shima disappeared and if she's okay? I'm worried about her and I miss her. Now, I bring this up because everyone at Planet Dolan, all day and night, 24/7, we all get messages about Shima. يب، زي ما شفتوا يا اخوان، هذا واحد من اعضاء الفريق او من اصحاب القناه كان قاعد يقول انه الناس زعلانين وقاعدين يسوون الغاء اشتراك على القناه بسبب انه شيما اختفت، بس انا ما بيدي شيء، هي اختفت فجاه وما ادري وينها، ولكن اتمنى انها بخير. طبعا كلنا عارفين يا اخوان انه احنا في اليوتيوب واي شيء يصير من هذا النوع في اليوتيوب غالبا ما تطلع وراه نظريات. واحد من النظريات اللي طلعت عنها انها ماتت، وترى كانت بالمستشفى وماتت في تاريخ 11 ديسمبر 2017. هذا كان ادعاء الانيميتر، الشخص اللي كان يرسمها ويمنتج ويشتغل وياها. ولكن في بعض المتابعين لاحظوا شيء غريب بعد ما اختفت. بعد كم شهر من اختفائها لاحظوا بعض المتابعين انها اونلاين في سيرفر ماينكرافت اللي كان يجمع بينها وبين متابعين. وقتها ما كانت تتكلم احد، ولكن كانت موجودة اونلاين، فممكن هذا الشيء ينفي نظرية انها ماتت. طبعا هذه كلها مجرد نظريات، والنظريات زي ما انتم عارفين تحتمل الغلط وتحتمل الصواب. ما ندري اذا هي كانت فعلا اونلاين ولا احد داخل من حسابها، وبرضه ما ندري اذا الشخص اللي ادعى انه كان يشتغل وياها كان يقول انها ماتت انه من جد كان يشتغل وياها وكلامه صحيح. باختصار ما نعرف ولا شيء، كل اللي نعرفه انه شيما اختفت ولاسباب جدا غامضة. اليوتيوبر الثاني اللي معانا على قائمة اليوم معانا كلها يوتيوبريات، سباي كيتن تي في. صاحبة القناة هذه بنت اسمها داشا، كان عندها سلسلة جدا مشهورة بالقناة، والسلسلة هذه كانت عبارة عن انها تجيب فيها مغنيين مشهورين وتقول انه هذول المغنيين يتعاملون مع الماسونية. كانت شادة حيلها يا اخوان، يعني كانت تجيب ادلة من بعض كلمات المغنيين، رموز كذا موجودة بالفيديو كليبات. شفتوا الشايب اللي مستقعد العمال؟ داشا كانت مستقعدة للماسونية كذا. وفيديوهاتها يا اخوان كانت ضارب، كانت قاعد تجيب برضو ملايين وملايين من المشاهدات. ولكن في يوم 26 يوليو 2018 داشا نشرت اخر فيديو على اليوتيوب. الفيديو برضو ما كان في فيديو وداع، ما في يوتيوبر طلع يقول لهم مع السلامة والله بتزوج اشوفكم على خير، لا، فيديو عادي جدا من نفس نوع المحتوى اللي هي دائما تقدمه على قناتها. والفيديو كانت تتكلم فيه على الرابر 69 وتورطه مع الماسونية. ومن بعدها بوف داشا اختفت، انقطعت كل اخبارها، توقفت عن النشر في كل المنصات بدون برضو ما حد يعرف عنها اي شيء. ما عندي اي معلومات عنها يا اخوان، بس اتمنى انها تكون بخير.
اليوتيوبر الثالثة اللي عندنا، خلاص كل شوي يوتيوبر ما فليناها. اليوتيوبر اللي معانا في قائمة حلقة اليوم زومبي كيلر آدم. زومبي كيلر أو آدم هو شخص ينشر مقاطع ترفيهية، صاحب رسالة إيجابية، هدفها الأساسي متعتك أنت أيها المشاهد. بالضبط، ليش مستغربين مني يا اخوان؟ الكلام هذا هو بنفسه كاتبه في وصف القناة. فيديوهات آدم منوعة ومسلية بنفس الوقت، مرات يسوي رياكشن ومرات يسوي فيديوهات جيمنج ويلعب مع لعيبة محترفين جدا ما شاء الله تبارك الله. مين هذا المحترف؟ يعني محترف وحلو كذا كثير. المهم يا اخوان ان فجأة بوم آدم اختفى عن اليوتيوب وما نزل فيديو من فترة جدا طويلة. الجدير بالذكر يا اخوان، الله، خلونا ناخذ وقفة ونركز على كلمة الجدير بالذكر. كم عشت انا بهذه الدينان؟ 24 سنة تقريبا. هذه اول مرة استخدم تركيب جملة رهيب بالطريقة هذه، بالله يعطوني صدق. الجدير بالذكر يا اخوان انه هذه مو اول مرة آدم يختفي فيها عن اليوتيوب. قبل اكثر من سنتين تقريبا آدم اختفى عن تنزيل الفيديوهات لمدة 3 شهور تقريبا. 3 شهور ما في اي احد يعرف عنه شيء. بس لحسن الحظ رجع آدم الفيديو وكان يشرح فيه سبب اختفائه، وكان يقول انقطعت بسبب اني ما كنت راضي عن فيديوهاتي، او بالاصح ما صار يستمتع بالفيديوهات وصناعتها، وكان لازم ياخذ بريك علشان يفكر ويرتب افكاره ويرجع بطاقة وحماس اكثر للتصوير. وبالفعل يا اخوان آدم اخذ البريك اللي كان محتاجه ورجع لنا فيديوهات رهيبة جدا. وبوف آدم اختفى من جديد بدون ما حد يدري ليش اختفى. اخر فيديو نزله باليوتيوب قبل سنة من الان. متابعينا ما هم متعودين على نوع هذا من القطعات، او على الاقل كانوا يتوقعون انه ينزل فيديو يشرح فيه يعني بعد مرور شوي من الوقت سبب القطعة اللي هو قطعها زي ما سوى يوم قطع 3 شهور. بس المرة هذه ولا شيء، ما نزل فيديو ولا قال هو ليه اختفى. بعد غياب طويل طلع آدم فيديو وكلمنا، ولكن الفيديو هذا ما كان بقناته. للأمانة ما أعرف هو ليش ما قاعد ينشر بقناته، ولكن آدم ظهر في فيديو على قناة أبو جابر عبد الله المولود. كان يقول بالفيديو إنه صارت له ظروف ما يقدر يتكلم عنها، هي كانت سبب في قطعته عن اليوتيوب. ليش سحبت على القناة؟ ما ينفع اقول وش السبب بالضبط، بس هي مجموعة تراكمات اشياء او ظروف تصير لك فجأة فتخليك تقطع على القناة. يب، هذا كان رد آدم على ليش انه ما قاعد ينزل فيديوهات في اليوتيوب حاليا. اهم شيء طمنا انه هو بخير، واتمنى من كل قلبي انه يرجع بفيديوهات قوية قريبا ان شاء الله. اليوتيوبر الرابع اللي معانا يا اخوان عبد الله سليمان. عبد الله سليمان هو واحد كان من اكثر اليوتيوبرز المحبوبين والمشهورين في اليوتيوب بين فترة 2015 و2018. طبعا كانوا لا زال عبد الله محبوب ومشهور، وقناته وصلت اكثر من 1,000,000 مشترك، وكنت اتوقع انه يوصل اكثر لو ما اختفى فجأة. نعم يا اخوان، اخر فيديو نزل في قناة عبد الله سليمان كان في تاريخ 5/7 سنة 2018. 4 سنوات يا اخوان من اخر مرة عبد الله نزل فيها فيديو على قناته. كثير ناس وخصوصا من متابعينا طلبون عبد الله بانه يرجع لليوتيوب، وكانوا يسألون عن سبب اختفاء او وين راح فجأة، ولكن بالجهة المقابلة ما كان في جواب او توضيح عن سبب هذه القطعة. ولكن لحسن الحظ انه عبد الله عنده اخو اسمه راكان سليمان، برضو يوتيوبر مشهور اتوقع كلكم تعرفونه. متابعين عبد الله وقتها راحوا لاخوه راكان، وكانوا دائما يسألونه يا عمي وين عبد الله، لما في يوم من الايام عبد الله طلع على السناب شات وجاوب متابعينا بخصوص هذا الموضوع. اخوي عبد الله موجود، هذا اللي اقدر اقوله، والحمد لله عايش حياته ومبسوط، عايش حياته يعني بدون شهرة، ومرتاح من هذا النوع، يعني ما وده يعني يرجع للشهرة، بس ان شاء الله قاعدين نحاول فيه حنا. يب، هذا كان رد اخوه كان بخصوص هذا الموضوع. على الاقل قدرنا نعرف انه بخير وصحته طيبة، ونتمنى ان شاء الله انه يرجع لليوتيوب قريب. اليوتيوبر الاخير اللي معانا بحلقة اليوم، الله وصلنا لليوتيوبر الاخير. لما انا ما ودي يعني الحلقة ما تخلص واقعد اسولف وياكم من الان لين بكره. بكرة ايش يا عبد؟ صار لي عم منتج الفيديو بكرة شو؟ لا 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 خلاص انا اعتزل. اليوتيوبر اللي عندنا الان يا اخوان هو نيكولاس. نيكولاس هذا هو يوتيوبر امريكي صغير، طبعا صغير من ناحية عدد المشتركين مو بالعمر، لانه ما شاء الله عمره 28 سنة. نيكولاس كان عنده 2000 مشترك على اليوتيوب، كان صانع محتوى ويسوي فيديوهات وامور طيبة وماشي زي العسل. في يوم 7 سبتمبر 2018 الساعة 2:30 الفجر، نيكولاس كان قاعد في بيته اللي بالمناسبة موجود في كاليفورنيا. فجأة وهو جالس بالصالة مبسوط قاعد يتابع قناة توبز، افضل قناة موجودة على اليوتيوب، بوف سمع صوت صراخ بنت جاي من الشارع. يا ساتر، ايش الصوت هذا فجأة؟ الواحد يعني ما يقدر ياخذ راحته ويتابع توبز ولا كيف؟ قام نيكولاس مباشرة يا اخوان وخرج من بيته علشان يشوف من وين جاي الصوت هذا وايش مصدر. ولكن للاسف يا اخوان نيكولاس طلع من بيته علشان يشوف ايش مصدر هذا الصوت، ولكن نيكولاس ما رجع البيت. يب، نيكولاس اختفى وما حد يعرف عنه اي شيء. قصته يا اخوان تحزن
وتخوف بنفس الوقت. يعني الادمي كان طالع يبغى يشوف ايش مصدر هذا الصوت، ويمكن كانت نيته طيبه انه يبغى يساعد الشخص هذا اللي برا اللي كان قاعد يصارخ وكانه يطلب النجده. الله والله فصيح. بس لا والله من جد يا اخوان، تخيل طالع تبي تسوي خير وفجاه تختفي كذا وما حد يدري عنك. الشيء هذا يخليك تفكر طيب دقيقه، هو طلع على شيء مصدر هذا الصوت واختفى، طيب يعني معقوله مصدر الصوت هذا اللي كان هو يبغى يساعده هو نفسه اللي اذاه وخلاه يختفي من الوجود؟ ديم ايش الشيء هذا اللي كان برا؟ الشرطه وقتها سوت عمليات بحث جدا كبيره، ولكن للاسف كانت بدون اي فائده. انشروا وقتها الشرطة هذه الصورة وبلغوا عن نيكولاس انه مفقود، واذا اي احد شافه يا ليت يبلغنا، لان الشرطة بعد ما اجروا كل تحقيقاتهم وتحرياتهم وبحثهم ما لقوا من نيكولاس الا ملابسه فقط. اما نيكولاس اختفى وما له اي وجود، والى يومكم هذا ما حد يعرف عنه اي شيء. اوكي الى هنا يا اخوان وصلنا لنهاية الجزء الثاني من هذه السلسلة. ليتس جو! اتمنى السلسلة يعني عجبتكم، واذا تبغون نستمر فيها اكتبوا لي تحت في الكومنتات يوتيوبر سواء كانوا عرب اجانب من المريخ اللي ودك يكون عندهم قصص مشابهة من هذا النوع، علشان ان شاء الله نقولها لكم في الجزء الثالث. شكرا من كل قلبي يا اخوان على الدعم، قربنا من 7 مليون. انا الان مسوي زي مجنون كاني مو شايف اننا قريبين من 7 مليون، فدعواتكم نوصلها وقت ما اكون يعني مستعد، لان صراحة يعني الى الان ما ادري ايش اسوي. الزبده اشوفكم ان شاء الله على خير في الفيديو الجاي. كان معكم عبد الله ويلا سلام. كلنا الليك تبزع على التوب، حسدوا فيك نهار وليل، جوي اللي فليك شارع وبيت ظبط الكيف. يا بتكلم بالجينز، انا مش شايف غير اسمي على الترين، سامع وعارف ان احنا كينجز، واللي متضايق دو جير